بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله. أما بعد، دلوقتي هنحل بنك الأسئلة بتاع تحليل رياضي واحد. هنخش في الأسئلة على طول. بيقول لك أول سؤال: دي دالة بولينوميال، أوجد إيه هو الدومين بتاعها؟ الدومين بتاع الدالة البولينوميال دايما R، اللي هو R دي اللي هي الأعداد الحقيقية، اللي هي ريل نمبر، اللي هي برضو بتساوي ما لا نهاية وسالب، عفوا، تكون سالب ما لا نهاية وما لا نهاية. يبقى هيكون عندنا الاختيار C. طيب بيقول لك بالنسبة للدالة البولينوميال اللي هي درجة أسها فردي، إيه هو الرينج بتاعها؟ برضو نفس الموضوع، الرينج بتاعها بيكون الأعداد الحقيقية. طيب what is the range of the function if x بتساوي x تربيع زائد 5 هتساوي 5 موجب ما لا نهاية. نخلي بالنا يا شباب إن الأس هنا عندنا موجب تربيع، هنا x تربيع. طيب ده معناه إيه؟ معناه إن أي حاجة متربعة دايما بتكون موجبة أو تساوي الصفر، يعني مستحيل تطلع رقم سالب. يعني x تربيع بتكون أكبر من أو تساوي الزيرو. طيب إحنا ليه عملنا كده؟ أول حاجة إحنا هنجمع 5 على الطرفين عشان نوصل لشكل الدالة الأصلي بتاعنا. يبقى x تربيع زائد 5 أكبر من أو تساوي 5. ده معناه إن الدالة أقل قيمة ليها هي 5، بتكمل للموجب ما لا نهاية. فده هو المدى بتاعنا. يعني الشكل ده بيقول لنا إن أقل قيمة للدالة دي هي 5، وبتكمل للموجب لا نهاية. يبقى المدى بتاعنا من 5 لموجب ما لا نهاية. طيب السؤال الرابع بيقول لك لو دالة حدودية معاملها بالسالب ودرجتها الأس بتاعها زوجي، الرينج بتاعها هيكون إيه؟ يا سيدي، الدالة اللي أسها الكبير زوجي زي التربيعية بتعمل شكل قبة على الرسم البياني، يعني هتكون بالشكل ده. ده لو هي بالموجب. طيب بما إن المعامل اللي عندنا في المسألة سالب، فالقبة دي هتنزل، هتبقى مقلوبة لتحت، يعني هتكون بالشكل ده، هتكون بالشكل ده، هتبقى كده. طيب الشكل المقلوب ده معناه إن الدالة بتطلع لحد أعلى نقطة اللي هي قيمة عظمى هنسميها K، بعدين تنزل للسالب ما لا نهاية. فالرينج بتاعها هيكون من سالب ما لا نهاية لحد الكي، وده اللي هو الاختيار بتاعنا. طبعا لو قالك إن المعامل موجب هيبقى كي لموجب ما لا نهاية. تمام كده. بعد كده نخش على السؤال اللي بعده، اللي هو بيقول لك دي عندك دالة كسرية بتساوي اف اكس بتساوي 1/x تربيع ناقص 4. طيب احنا قلنا الدالة الكسرية بناخد اللي في المقام اللي هو x تربيع ناقص 4 وبنساويه بصفر. ليه؟ لأن احنا ما ينفعش عندنا في الكسر المقام يكون بيساوي صفر. هننقل ده الشكل ده، هنفكه، عفوا، هننقل الأربعة الناحية التانية يبقى إكس تربيع بتساوي 4، هناخد الجذر يبقى إكس هتساوي موجب أو سالب 2. يبقى الدومين بتاعنا هيكون عبارة عن إيه؟ الدومين بتاعنا هيكون عبارة عن R ناقص المجموعة سالب 2 و2، اللي هو ده.
all real numbers ده اللي هو اختصاره R، يبقى R ناقص الاتنين وسالب اتنين. طيب السؤال اللي بعده بيقول لك ايه الدوال التالية الرينج بتاعه من سالب ما لا نهاية وما لا نهاية. طيب احنا هنا بندور على دالة مداها بيغطي كل الأرقام الحقيقية. عندنا الدالة اللي هي أسها زوجي مداها دايما محدود من ناحية واحدة. دالة المقياس دايما مداها موجب بس. طيب الدالة كثيرة الحدود، عندنا الدالة كثيرة الحدود اللي هي أسها الكبير فردي، هي دي الدالة اللي مداها بيغطي كل الأرقام من سالب لموجب ما لا نهاية. يبقى عندنا إجابة السؤال السادس هيكون إيه؟ طيب في السؤال السابع بيقول لك إيه هو الدومين بتاع اف اكس بتساوي 7 اكس أس 5 ناقص 3 اكس تربيع زائد 2. طبعا احنا هنشوف شكل الدالة ده وهنتخض، بس لا ما تتخضش. الدالة دي دالة ايه؟ ولا فيها كسر ولا فيها جذر، يبقى دالة ايه؟ دالة حدودية. وقلنا دايما الدومين بتاع الدالة الحدودية بيكون ايه؟ بالظبط كده بيكون R، كل الأرقام الحقيقية. طيب في السؤال الثامن بيقول لك ايه هو الرينج بتاع الدالة اف اكس بتساوي سالب اكس تربيع ناقص 4. خلي بالكوا يا شباب بيقول لك الرينج مش الدومين. دي دالة حدودية بس هو عايز الرينج مش الدومين. لو الدومين هنقول R. طيب الرينج، طيب بالنسبة للرينج هنقول له احنا عارفين ان اكس تربيع دايما موجبة او صفر، ولما نضربها في اشارة سالب هتبقى دايما سالبة او صفر. يعني هتكون اكس تربيع اصغر من او تساوي الصفر. ليه؟ عشان في اشارة سالب قبل اكس تربيع. طيب هنعمل ايه بعد كده؟ هنطرح 4 من الطرفين عشان نوصل لشكل الدالة بتاعتنا. يبقى هيطلع عندنا إكس تربيع ناقص 4 أصغر من أو يساوي سالب 4. طيب ده معناه إن الدالة قيمتها دايما أصغر من أو تساوي سالب 4. فالرينج بتاعنا هيكون من سالب ما لا نهاية لحد سالب 4. من سالب ما لا نهاية لحد 4، عفوا، من سالب ما لا نهاية لحد 4، اختيار بي. طيب السؤال رقم 9 بيقول لك إيه هو الدومين بتاع الدالة اف اكس بتساوي 3 على اكس ناقص 5. الدالة الكسرية قلنا بنعمل فيها إيه بالظبط؟ بناخد اللي في المقام وبنساويه بصفر. يبقى عندنا اكس ناقص 3 يبقى اكس ناقص 5 تساوي صفر. إذا الإكس هتساوي 5. إذا الدومين الدي إف هيساوي R ناقص المجموعة 5. يبقى عندنا الاختيار هيساوي دي. ما تتخضش من شكل الاختيارات، خليك واثق من إجابتك. طيب في السؤال العاشر بيقول لك إيه find the range of the function f(x) بتساوي زائد 1 x ناقص 3. طيب دي أول حاجة دالة كسرية، بس دالة كسرية إيه؟ دالة كسرية خطية، يعني أعلى أس فيها هو 1. طيب المدى بيكون كل الأعداد الحقيقية ما عدا خارج اسمة معامل اللي في البسط على معامل x اللي في المقام. بمعنى اللي هو معامل x اللي في البسط اللي هو الرقم اللي قدام x اللي هو 2 على معامل x في المقام اللي هو 1. يبقى احنا عندنا الرينج هيساوي R ناقص الاتنين. ده في الرينج بتاع الدالة الكسرية الخطية اللي معاملها، عفوا اللي أسها أكبر أس فيها بيكون. طيب القانون بتاعها إيه تاني سريعا؟ معامل إكس اللي في البسط على معامل إكس اللي في المقام. الناتج اللي بيطلع بيكون R ناقص الرقم ده. يبقى احنا عندنا في السؤال العاشر هيكون إجابته all numbers except
y بيساوي 2. طيب يا شباب، بالنسبة للإكسبلين ده بيشرح لك الحل اللي احنا شرحناه في السؤال اللي قبله على طول. يعني هو مش سؤال ولا حاجة، اللي هو بيقول لك لإيجاد الرينج بتاع الدالة الكسرية الخطية اللي هو بيكون منظرها بالشكل ده. بنعمل ايه؟ بنتبع الآتي: بيبقى بسط المعامل الاكس بتاع البسط على معامل المقام، بيكون ار ناقص المعامل ده على المعامل ده كده. طيب في السؤال اللي بعده رقم 11 بيقول لك ايه من الاوصاف اللي تحت دي يعني هو الدومين بتاع الدالة الكسرية بتاعتنا دي. خلي بالك الدومين مش الرينج. بيقول لك اف اكس بتساوي اكس تربيع ناقص 4 على اكس تربيع ناقص 9. في الدالة الكسرية لما بنيجي نجيب الدومين بتاعها بالظبط بنعمل كده، بنساوي المقام بصفر، يبقى عندي اكس تربيع ناقص 9 هيساوي 0، يبقى اكس تربيع هتساوي 9، هناخد الجذر يبقى اكس هتساوي سالب أو موجب 3. يبقى الاختيار اللي هيمشي معايا اللي هو فيه موجب أو سالب 3 اللي هو بي. بكل بساطة ما يخضكش الشكل بتاعها، عادي حل معادلاتك ومسائلك زي ما انت متعلم ومتعود، ما تتخضش من الشكل اللي هو حاطه لك في الاختيارات. طيب بالنسبة للسؤال اللي بعده رقم 12 بيقول لك ايه هو الرينج بتاع اف اكس بتساوي 1 على اكس تربيع زائد 1، وعايز هنا الرينج. دي دالة ايه؟ دي دالة كسرية بالظبط كده. عند المقام هنا أسه تربيع، احنا عارفين ان المقام اللي أسه تربيع أقل قيمة هيوصل ليها هو الصفر. فالمقام أقل فالمقام أقل قيمة ليه هي هتكون إيه؟ تكبر لموجب ما لا نهاية، عشان ما ينفعش يكون سالب عشان دي دالة كسرية. إذا أنا عندي الإكس تربيع زائد 1 أكبر من أو تساوي 1. طيب الكسر بيكون أكبر ما يمكن إمتى؟ لما مقامه بيكون أصغر ما يمكن. إذا الدالة دي هتوصل لأقصى قيمة ليها لما المقام إمتى؟ يساوي 1. يبقى الماكس فاليو هيساوي 1 على 1، يبقى هيساوي 1. طيب ولما الإكس تكبر جدا المقام هيحصل فيه إيه؟ بالظبط هيكبر جدا، فقيمة الكسر كله هتقرب من الصفر، عمرها ما هتوصل له ولا هتنزل تحت. يبقى اف اكس أكبر من الصفر. ليه؟ لأن احنا قلنا عمرها ما هتساويه ولا هتنزل تحت. إذا الرينج هيكون محصور بين الفترة 0 و1، والواحد هيكون فترة مغلقة، أو 0 أكبر من الواي والواي 0 أصغر من الواي والواي أصغر من أو تساوي الواحد. يبقى احنا عندنا هنا ايه الاختيار اللي هينفع؟ هيكون الاختيار B اللي هو بالمنظر ده. طيب احنا قلنا الاكسبلين اللي تحت ده بيشرح السؤال اللي فوق. طيب خلينا نخش دلوقتي على السؤال اللي بعده اللي هو 13. بيقول لك ايه هو الرينج بتاع اف اكس بتساوي 7 على اكس زائد 3. شكل الدالة الكسرية ده جديد علينا، نتعرف عليه سريعا. دي دالة كسرية زائد ثابت. الكسر ده ممكن ياخد أي قيمة في الدنيا ما عدا. ليه؟ لأن مستحيل تقسم 7 على أي رقم وتدي لك صفر. يبقى عندي الإكس لا تساوي صفر على 7. طيب هنجمع 3 على الطرفين عشان نوصل لشكل الدالة بالكامل. يبقى x زائد 3 بتساوي 3 على 7. يبقى الدالة دي ممكن أي ناتج ما عدا الإيه؟ التلاتة. يبقى الرينج اللي هو R يساوي R ناقص
مجموعة 3 اللي هو الاختيار رقم دي. طيب في السؤال اللي بعد 14 بيقول لك ايه من الدوال الدومين بتاعها للأعداد الحقيقية. احنا بندور في الاختيارات على دالة مستحيل مقامها يساوي صفر في الأعداد الحقيقية عشان ما يبقاش عندها أي أرقام مستبعدة. طيب هيبقى عندنا الاختيار الرابع اللي هو مقامه تربيع زائد 4، ده عمره ما هيساوي صفر ولا سالب في الأعداد الحقيقية. عشان كده مجال الدالة دي هو كل الأعداد الحقيقية. يبقى عندنا الاختيار هيكون رقم دي. طيب نخش على السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده بيقول لك ايه هو الدومين بتاع الدالة اف اكس بتساوي 1 على اكس ناقص 3. الدومين دي دالة كسرية، يبقى الدومين بتاعها بيساوي المقام بيساوي صفر، هنودي التلاتة الناحية التانية يبقى اكس هتساوي 3، يبقى ار ناقص 3. يبقى الاختيار بي. طيب نخش على السؤال اللي بعده رقم 16. بيقول لك أوجد المدى بتاع الدالة اف اكس بتساوي 3 اكس زائد 1 على 2 اكس ناقص 3. الشكل ده مش غريب علينا، الشكل ده بتاع الدالة الكسرية بالظبط كده الخطية، وبيقول لك أوجد ايه الرينج. فاحنا هنعمل ايه بالظبط؟ هنقول له معامل البسط على معامل المقام اللي هو هتساوي 3 على 2، يبقى الاختيار هيكون R ناقص 3 على 2 اللي هو الاختيار A. طيب نخش على السؤال اللي بعده 17. بيقول لك ايه هو الدومين بتاع الدالة اف اكس بتساوي اكس ناقص 2 على اكس تربيع ناقص 4. دي دالة كسرية بس هو عايز الدومين مش الرينج. يبقى هنعمل ايه بالظبط؟ هناخد اللي في المقام اكس تربيع ناقص 4 بيساوي صفر، هننقل الأربعة يبقى اكس، وبعدين هننقل الأربعة هناك وناخد الجذر يبقى الاكس بتساوي موجب أو سالب 2. يبقى الاختيار رقم دي. خش على اللي بعده. بيقول لك بل الدالة اف اكس بتساوي 3 على اكس تربيع زائد 1. ايه هو الدومين؟ طيب أول حاجة خلينا نحل المسألة بالخطوات بتاعتنا. دي دالة كسرية عادي، هناخد المقام وعايز الدومين. هناخد المقام اكس تربيع زائد 1 هنساويه بصفر، هننقل الواحد الناحية التانية يبقى اكس تربيع هتساوي سالب 1. طيب منطقيا هل في أي عدد حقيقي لو احنا قمنا بتربيعه هيدينا ناتج سالب؟ أكيد لا. يبقى بالتالي قيمة إكس تربيع زائد 1 هتكون دايما أكبر من أو تساوي الواحد مش الزيرو. يبقى إكس تربيع زائد 1 هتكون دايما أكبر من أو تساوي الواحد مش الزيرو. طيب بما إن المعادلة ملهاش أي حلول في الأعداد الحقيقية فده المقام مستحيل أن يساوي الصفر. يبقى الإجابة هتكون كل الأعداد الحقيقية. عشان تعرف الفرق بين السؤال 17 ليه حليناه بالخطوات العادية بتاعتنا، والسؤال رقم 18 ليه اخترناها كل الأعداد الحقيقية ما اخترناش الاختيار بي عشان ده فخ حرفيا يعني. يا ريت نركز بالله عليكم في الخطوات، ما تاخدهاش بالعين كده، حل الخطوات بإيدك. السؤال اللي بعد كده بيقول لك حدد الرينج بتاع اف اكس بتساوي 1 على اكس. بيقول لك ايه الرينج؟ احنا عندنا مستحيل تقسم 1 على اي رقم في الدنيا ويطلع لك الناتج صفر. يبقى اكس تساوي لا تساوي 1 على صفر.
يبقى الرينج هو كل الأعداد الحقيقية اللي ممكن تتخيلها ما عدا الصفر. يبقى R بيساوي R ناقص صفر، أو لا تساوي الزيرو، اللي هو الاختيار رقم C. طيب نخش على اللي بعده، السؤال رقم 20. بيقول لك إيه؟ أي من الدوال الدومين بتاعها كل الأعداد الحقيقية ما عدا x بتساوي زيرو أو x بتساوي واحد. طيب خلينا ناخد الاختيار الثالث. احنا بندور على الدالة اللي مقامها بيساوي صفر عند الأرقام زيرو وواحد. طيب فهنجرب نساوي مقامات الاختيارات بالصفر. فهنيجي على الاختيار الثالث اللي هو x تربيع ناقص x اللي هو في المقام هنساويه بالصفر. بعدين هناخد x عامل مشترك، يبقى هيدينا x قوس ناقص واحد بتساوي زيرو. يبقى الإكس هتساوي زيرو اور إكس تساوي واحد. يبقى الدومين هيساوي R ناقص المجموعة زيرو وواحد. ليه اخترنا C؟ ممكن إيه؟ لأ، لو إحنا اخترنا إيه بدل ما هيدينا واحد هيدينا سالب واحد، وإحنا هنا متحجمين في رأس السؤال، هو مديك اوريدي الدومين، فعشان كده احنا خدنا الاختيار رقم سي. خلينا نخش على اللي بعده. بيقول لك ايه هو الرينج بتاع الدالة اف اكس بتساوي 4 على اكس ناقص 2 زائد 3. دي دالة كسرية زائد ثابت، والكسر ده مهما عوضت عن الاكس عمره ما هيساوي صفر. يعني الشكل بتاعنا هيكون صفر لا يساوي 4 إكس ناقص 2. طيب هنجمع 3 على الطرفين عشان نشوف المدى الكلي بتاع الدالة. يبقى 3 لا تساوي 4 على إكس ناقص 2 زائد 3. إذا الدالة ممكن تاخد أي رقم كناتج ما عدا الرقم 3. يبقى الرينج يساوي R ناقص مجموعة 3 أو y لا تساوي 3، اللي هو الاختيار D. طيب نخش على السؤال اللي بعده. بيقول لك إيه هو الدومين بتاع الدالة fx بتساوي جذر x ناقص 5. دي دالة جذرية، بناخد اللي تحت الجذر اللي هو x ناقص 5، هنقول أكبر من أو يساوي الزيرو. هنودي الخمسة الناحية التانية يبقى x أكبر من أو يساوي الخمسة. إذا الدومين هيساوي 5 وموجب ما لا نهاية، اللي هو الاختيار رقم C. طيب نخش على اللي بعده. بيقول لك ايه هو الرينج بتاع الدالة اف اكس بتساوي جذر اكس زائد 3. دي دالة جذرية بس احنا عندنا هنا في بره رقم، فدايما احنا كنا شرحنا قبل كده ان الرقم اللي بره ده بيكون هو الرينج. يبقى الرينج هيساوي 3 أو وموجب ما لا نهاية، أو y أكبر من أو يساوي التلاتة، اللي هو اختيار دي. نخش على السؤال اللي بعده. بيقول لك إيه هو الدومين بتاع اف اكس بتساوي جذر 2 اكس زائد 8. دي دالة جذرية، هناخد اللي تحت الجذر هنقول أكبر من أو يساوي الزيرو. هنودي 8 الناحية التانية يبقى 2 اكس أكبر من أو تساوي التمانية. هنقسم على الاتنين يبقى إكس أكبر من أو يساوي الأربعة، اللي هو الاختيار رقم B. طيب نخش على السؤال اللي بعده. بيقول لك if A أصغر من الزيرو في الدالة if X بتساوي الشكل بتاعنا ده. بيقول لك أوجد الرينج.
احنا متفقين ان دايما عندنا الجذر التربيعي الناتج بتاعه موجب او صفر. طيب لما نضرب المتباينة في رقم A وإشارته سالبة، يعني بيقول لك ال A أصغر من الزيرو، يعني إشارته سالبة، يبقى علامة التباين هيحصل لها إيه؟ هتتعكس. يبقى الناتج دايما هيكون أصغر من أو يساوي الصفر. يعني A جذر X ناقص H هيكون أصغر من أو يساوي الصفر. طيب هنجمع الكي على الطرفين عشان نوصل لشكل الدالة الكاملة. يبقى عندي A جذر X ناقص H زائد K أصغر من أو يساوي الكي. طيب ده معناه إن الدالة دايما قيمتها أصغر من أو تساوي الكي، فده هو الرينج بتاعنا. يبقى الرينج بتاعنا R اللي هو Y أصغر من أو تساوي الكي. اختيار رقم C. طيب السؤال اللي بعده هو نفس السؤال اللي قبله اللي هو رقم 25، بس الفرق إن هنا إيه؟ ال A موجبة وليست سالبة. يبقى احنا عندنا هيحصل ايه؟ احنا قلنا ان الجذر دايما موجب او صفر. طيب هنا الايه رقم موجب، فلما نضربه في الجذر علامة التباين هيحصل فيها ايه؟ هتفضل زي ما هي اكبر من او يساوي. يبقى a جذر x ناقص h اكبر من او يساوي الزيرو. هنجمع كي على الطرفين يبقى a جذر x ناقص h زائد k أكبر من أو يساوي الكي. يبقى المدى بتاعنا كل القيم اللي أكبر من أو تساوي الكي ورايحة للما لا نهاية. يبقى الرينج بتاعنا هيساوي واي أكبر من أو يساوي الكي اللي هي الاختيار الأول. يبقى نخلي بالنا إن A أكبر من الصفر. السؤال اللي بعده بيقول لك إيه هو الدومين بتاع الدالة دي؟ دي دالة جذرية بالعين كده، هتبقى أصغر من أو تساوي الست. طيب في السؤال 28 هو هنا عايز الرينج للدالة دي. دي دالة جذرية بس احنا عندنا بره في ثابت، والثابت عندنا بالسالب، خلي بالك. يبقى هيحصل ايه؟ عندنا القانون بتاعنا الأساسي اللي تحت الجذر أكبر من أو يساوي الصفر، يعني x زائد واحد أكبر من أو تساوي الصفر. طيب هنضرب في المعامل اللي بره، بما إنه سالب احنا هنعكس الإشارة، يعني هيبقى سالب اتنين جذر زائد واحد أصغر من أو تساوي الصفر، عشان في هنا إيه؟ في هنا بالظبط سالب. طيب هنطرح أربعة من الطرفين عشان نشوف شكل الدالة كاملة. يبقى عندي أربعة سالب أربعة سالب أربعة سالب اتنين جذر إكس زائد واحد أصغر من أو تساوي الأربعة. يبقى الدالة دايما قيمتها أقل من أو تساوي سالب أربعة. يبقى الرينج هيساوي واي أصغر من أو تساوي سالب أربعة. طيب نخش على السؤال اللي بعده. بيقول لك أي دالة الدومين بتاعها إكس أكبر من أو تساوي سالب اتنين والرينج بتاعها واي أكبر من أو تساوي خمسة. طيب خلينا نفكر مع بعض بصوت عالي. احنا عندنا بيقول لك الدومين اكس اكبر من او تساوي سالب اتنين. ده معناه ايه؟ معناه ان كانت المتباينة الاصلية بتاعتنا اكس زائد اتنين اكبر من او تساوي الزيرو، عشان كده ودينا الاتنين الناحية التانية باكس اكبر من او تساوي سالب اتنين. يبقى احنا عندنا لازم اللي تحت الجذر يكون اول حاجة اكس زائد اتنين. يبقى احنا كده هنستبعد ايه؟ الاختيار التالي. طيب هنخش على اللي بعده اللي هو الرينج. بيقول لك ان واي أكبر من
أو تساوي 5. معناه إن علامة التباين ما اتكسرتش، يعني الجذر مضروب في موجب. إحنا لسه قايلين لو الجذر مضروب في سالب علامة التباين شقلب. طيب يبقى الرقم اللي بره والرقم اللي بره كمان موجب مش سالب. يبقى احنا عندنا الاختيار الوحيد اللي بيحقق الشروط كلها مع بعض اللي هو ايه؟ اللي تحت الجذر x زائد 2، والدالة المعامل اللي بره موجب 5. طيب السؤال اللي بعده بيقول لك ايه هو الدومين بتاع الدالة f(x) بتساوي جذر الرابع ناقص 5. ما تتخضش من شكل الجذر. الجذر اللي هو دليله عدد زوجي اللي هو 4، القاعدة بتاعته زي الجذر التربيعي بالظبط، اللي تحته لازم يكون موجب أو صفر. يبقى هناخد اللي تحت الجذر اللي هو x ناقص 5 أكبر من أو يساوي الصفر، يبقى x أكبر من أو تساوي الخمسة. يبقى الاختيار بتاعنا هيكون C. طيب السؤال اللي بعده بيقول لك what is the domain of the function if x بتساوي الجذر التكعيبي ل x زائد 10. احنا قلنا الجذر التربيعي بياخد أي عدد زوجي في الجذر بياخد نفس قانون الجذر التربيعي. طيب العدد الفردي بيعمل إيه؟ الجذر التكعيبي ودليله يكون فردي اللي هو 3 5 7 أي رقم. الجذور الفردية ما بتزعلش من الأرقام السلبية وما فيش عندها أي قيود. طيب هيكون مجالها إيه؟ هيكون الدومين بتاعها دايما R. يبقى الدومين بتاع المسألة دي هيكون R. السؤال اللي بعده بيقول لك أوجد الدومين للدالة دي دالة جذرية. بتاع الدليل الجذري أس زوجي. احنا لسه قايلين أي أس زوجي بياخد نفس قانون الأس التربيعي. معناه إن هناخد اللي تحت الجذر وهنقول إن هو أكبر من أو يساوي الصفر. يبقى احنا عندنا الاختيار بتاعنا هتمشي نفس الخطوات السهلة بتاعتنا. يبقى عندنا الاختيار رقم A. خلينا نخش على السؤال اللي بعده بيقول لك أوجد الرينج بتاع الدالة دي. الدالة دي جذرية، الدليل بتاعها فردي، واحنا قلنا الدومين بتاع الدالة اللي أسها فرد الجذرية اللي دليلها فردي بيكون دايما R. طيب بل الرينج هيكون ايه؟ بالظبط هيكون دايما R. السؤال اللي بعده ده بيقول ده الشكل العام بتاع الدالة الجذرية دي، القاعدة العامة بتاعتها بالشكل ده. لو الدليل الجذر اللي هو عندنا n عدد زوجي مستحيل نقبل تحته ناتج سالب، ولازم اللي جوه الجذر اللي هو الدالة G دايما يكون موجب أو يساوي صفر. يبقى احنا عندنا القانون العام بالشكل ده. يبقى القاعدة العامة بتاعتنا إن هي Gx أكبر من أو تساوي الصفر اللي هو الاختيار A. عندنا السؤال اللي بعده بيقول لك حدد الرينج بتاع الدالة دي. احنا عندنا دي دالة جذرية تربيعية باللي تحت الجذر أكبر من أو يساوي الزيرو اللي هو x. طيب احنا عندنا بره هنا في سالب. لما بنضرب الجذر في إشارة سالبة بيحصل ايه في المتباينة؟ بالظبط كده بتتعكس. يبقى عندي هتبقى x أصغر من أو يساوي الزيرو، يبقى الواي أصغر من أو تساوي الزيرو. بكل بساطة هي الفكرة كلها في الإشارة السالبة اللي بره. طيب نخش على السؤال اللي بعده بيقول لك إيه هو الدومين بتاع الدالة دي. دي دالة كسرية وجذرية في نفس الوقت. إحنا عندنا القانون بتاع الدالة الجذرية إن البسط إن اللي تحت الجذر ما يكونش سالب. طيب والدالة الكسرية إن المقام لا يساوي الصفر. يبقى إحنا هنجمع بين القانونين وهنقول إن x ناقص واحد أكبر من الصفر. وما تتخضش من العدد اللي على الجذر. احنا قلنا أي جذر تربيعي بياخد أي جذر أسه زوجي بياخد نفس قانون الجذر التربيعي اللي هو اللي تحت الجذر لا يساوي
الصفر لا يساوي السالب عفوا. يبقى هنكمل بقى الخطوات عادي جدا. يبقى x أكبر من الواحد بكل بساطة. طيب السؤال اللي بعده بيقول لك أوجد الرينج بتاع الدالة دي. احنا قلنا الرينج بتاع الدالة دي احنا بناخد الرقم اللي بره، وقلنا ما تتخضش من شكل الدليل بتاع الجذر. يبقى عندنا الرينج هيساوي y أكبر من أو تساوي -2. خد الرقم اللي بره أوتوماتيك. السؤال اللي بعده بيقول لك أوجد الدومين بتاع الدالة المطلقة دي. الدالة المطلقة، القيمة المطلقة عندنا مفيش فيها أي مشكلة، نقدر نعوض جواها بأي رقم في الدنيا، موجب سالب أو صفر، وهي هتحوله أوتوماتيك لموجب. عشان كده ما فيهاش أرقام ممنوعة. يبقى الدومين بتاعها هيكون كل الأعداد الحقيقية اللي هو R. السؤال اللي بعده بيقول لك الدالة دي عايز الرينج بتاعها. دالة المقياس دايما بتطلع رقم موجب أو صفر. يعني x ناقص 3 أكبر من أو تساوي الصفر. هنجمع 5 على الطرفين، يبقى 3 زائد 5 أكبر من أو تساوي 5. ده معناه إن أقل قيمة للدالة دي هي 5 ومكملة للموجب ما لا نهاية. يبقى الرينج بتاعنا هيكون 5 وموجب ما لا نهاية. السؤال اللي بعده هو نفس الفكرة برضه، عايز الرينج بتاع الدالة دي. احنا قلنا إن المقياس دايما موجب أو صفر. هنضرب المقياس بتاعنا في -2، وبكده لازم هنعكس علامة المتباينة، لأن احنا x ناقص زائد 1 أكبر من أو تساوي الزيرو. هنضربه في -2، يبقى احنا هنعكس علامة المتباينة. يبقى x زائد 1 أصغر من أو تساوي -2. بعد كده هنطرح 4 من الطرفين، يبقى هيدينا x زائد 1 ناقص 4 أصغر من أو تساوي -4 -2. يبقى الدالة دي دايما أصغر من أو تساوي -4. يبقى الرينج هيساوي سالب ما لا نهاية -4. السؤال اللي بعده برضو دالة مقياس. بيقول لك عايز الدومين. الدومين يا جماعة بتاع دالة المقياس مهما كان شكلها معقد وكبير ما تخافش منها، الدومين بتاعها دايما R. السؤال اللي بعده بيقول لك لما الرينج بتاع دالة المقياس هو سالب ما لا نهاية، ايه من التالي اللي ممكن يكون المعادلة؟ طيب بما ان المدى بيبدأ من سالب ما لا نهاية وينتهي عند 2، ده معناه حاجتين. الأول إن المقياس مضروب في إشارة سالبة من بره. طيب والتانية إن الرقم اللي مجموع عليه من بره هو 2. طيب لما نبص في الاختيارات عندنا هنلاقي إن الاختيار اللي يطبق عليه الشروط اللي إحنا قلناها الاختيار رقم C. بيقول لك حدد الرينج بتاع الدالة دي دالة المقياس. طيب خلينا مثال قبل كده بالمنظر ده. هو في الغالب بيكون الرقم اللي بره اللي هو -1 وموجب ما لا نهاية. طيب ليه مش سالب ما لا نهاية زي الاختيار دي؟ لأن احنا قلنا المقياس دايما بيطلع دايما موجب أو صفر، ما بيقبلش السالب. السؤال اللي بعده بيقول لك إيه هي القيمة للعلامة 5؟ يعني إيه؟ دالة الإشارة اللي هي ساين فانكشن. إحنا عندنا 3 تصنيفات للحاجات دي. أول حاجة موجب، وموجب هتدينا 1. طيب لو سالب هتدينا -1. طيب لو صفر هتدينا 0. وإحنا عندنا هنا في مسألتنا الساين 5 والخمسة موجبة أكبر من الصفر، يبقى ساين 5، يبقى الساين 5 هيساوي 1. يبقى الإجابة B. طيب نخش على السؤال اللي بعده.
بيقول لك ايه الدومين بتاع الدالة دي اللي هي ساين اكس، احنا لسه قايلين على القوانين بتاعتها. طيب لو ادانا ساين اكس من غير تحديد اي اشارة، يبقى بالظبط، لان احنا قلنا ان هي بتدينا موجب وسالب وصفر، يبقى هي ايه الاعداد الحقيقية كلها من غير تفكير. طيب السؤال اللي بعده بيقول لك ايه هو بقى الرينج بتاع الساين اكس. احنا لسه قايلين ان دالة الاشارة هي بتطرد اي رقم وبتطلع مكان واحد من ثلاث نواتج، يا واحد او سالب واحد او زيرو. يبقى الرينج بتاعها مش فترة من كذا لكذا زي ما احنا متعودين، لا ده هو عبارة عن الثلاث ارقام اللي احنا لسه قايلينهم، اللي هو الرينج بيساوي المجموعة سالب واحد وزيرو وواحد، لأن هما دول الثلاث أرقام اللي بتتعامل معاهم. يبقى الاختيار بتاعنا دي. طيب السؤال اللي بعده بيقول لك إيه هو التعبير المكافئ لساين إكس عندما إكس لا تساوي الصفر. طيب إحنا هنا دلوقتي بندور على دالة تانية تعمل نفس الشغل بتاع دالة الساين. لو جبنا أي رقم وقسمنا المقياس بتاعه على الرقم نفسه نلاقي الآتي. هنعتبر لو الرقم مثلا موجب زي موجب خمسة، فهتبقى خمسة على خمسة تساوي واحد. طيب لو الرقم سالب زي سالب خمسة، هتبقى خمسة على سالب خمسة هتساوي سالب واحد. واحنا عندنا هنا الشرط بيقول ايه؟ ان اكس لا تساوي الصفر. يبقى احنا عندنا الدالة اللي بتحقق الشروط دي هي مقياس x على. السؤال اللي بعده بيقول لك ايه هي القيمة بتاعت ساين سالب خمسة. احنا لسه قايلين طالما في سالب، الرقم قدامه سالب، يبقى هيدينا سالب واحد. لو موجب يبقى موجب واحد، ولو صفر هيدينا صفر. السؤال اللي بعده بيقول لك if x بتساوي 2x زائد 3 and gx بتساوي x تربيع ناقص واحد، ايه هي القيمة بتاعت f of g of 2. ده درس بتاع تركيب الدوال، وعندنا الاكس متعوض عنها برقم. احنا بنعمل ايه؟ لما بيطلب التعويض برقم بنعوض في الدالة القريبة، بمعنى بنعوض جوه الأول الانر فانكشن اللي هي الجي. احنا قلنا عندنا تركيب الدوال اللي بتتقسم لجزئين، الاوتر فانكشن والانر فانكشن. يبقى أول حاجة هنعملها إن إحنا هنشيل كل إكس موجودة في الدالة جي وهنعوض عنها باتنين. يبقى هيطلع عندنا جي اتنين بتساوي اتنين تربيع ناقص واحد هتساوي أربعة، ناقص واحد هتساوي تلاتة. بعد كده هناخد الناتج اللي طلع من التعويض في الدالة جي وهنعوضه في بي في الدالة اف. يعني هناخد الناتج ده هنعوض بيه جوه الدالة دي. يبقى احنا هيطلع عندنا اف تلاتة بتساوي اضربها في تلاتة زائد تلاتة هتدينا ستة زائد تسعة هتدينا تسعة. يبقى الاختيار عندنا رقم سي بكل بساطة. يبقى بنعوض بالرقم اللي هو مديهولي في المسألة جوه الدالة الداخلية الأول اللي هي الجي، وبعدين الناتج اللي بيطلع بعد التعويض في الدالة جي بنبدأ نعوض بيه في الدالة اف، والناتج اللي هيطلع بالتعويض في الدالة اف هو ده الحل بتاعنا. السؤال اللي بعده بيقول لك للدوال المعطاة عايز الدومين بتاع جي اوف اف اوف جي اوف اكس. طيب بكل بساطة هنعمل ايه؟ هنجيب شكل الدالة المركبة الأول، يعني هندخل الدالة جي جوه الدالة اف، فهيبقى f of g of x تساوي جذر x ناقص 4. يبقى هناخد اللي تحت الجذر ونقول أكبر من أو يساوي الصفر، يبقى x ناقص 4 أكبر من أو يساوي الصفر. هنودي الأربعة الناحية التانية، يبقى عندنا x أكبر من أو يساوي الأربعة اللي هو الاختيار B. السؤال اللي بعده
بدل الدوال. يعني احنا دايما كنا متعودين اف اوف جي اوف اكس، لا هو بدلها خلاها جي اوف اف اوف اكس بالنسبة للدوال دي. فاحنا هنعمل ايه؟ هنيجي على الاوتر فانكشن اللي هي الجي، هنشيل منها كل اكس ونحط مكانها قوس فاضي. يبقى عندنا الجي هيبقى هنا قوس فاضي بتساوي قوس فاضي تربيع زائد واحد. بعدين هنجيب ال اف هنعوض بيها جوه الجي، يبقى عندنا جي اوف اف اوف اكس بتساوي واحد على اكس كل تربيع زائد واحد، يبقى هتساوي واحد على اكس تربيع زائد واحد اللي هو الاختيار دي. عندنا بيقول لك find f of f of x for f of x بتساوي 3x. احنا دلوقتي هنعوض بالدالة f في نفسها، يعني هيبقى f 3x. طيب بما ان الدالة دي مضروبة في 3، إذا 3 في 3x هتساوي 9x، وهو الاختيار B. بعد كده السؤال اللي بعده عايز الدومين للدالة المركبة دي. قلنا أول حاجة إن إحنا هنجيب شكل الدالة المركبة اللي هو عندي F. طبعا قلنا هنشيل من الدالة الخارجية كل قوس كل إكس وهنحط مكانها قوس فاضي، وبعدين نعوض بالجي جوه الأقواس دي. فهيبقى الناتج عندنا اف اكس زائد 2 بتساوي واحد على اكس زائد 2 ناقص 2، يبقى هتساوي واحد على. طيب هنلاحظ هنا إن اكس عندنا في المقام عندنا اكس لا تساوي زيرو، لأن ده كده بتحول لدالة كسرية. طيب بما إن المقام عندي إكس يبقى المفروض لا تساوي الزيرو اللي هو الاختيار B. السؤال اللي بعده بيقول لك إيه؟ if f of g of x بتساوي و g of f of x بتساوي برضو f x، إذا f and g هما إيه؟ ده التعريف الرياضي عندنا للدوال العكسية، اللي هو لو كان تركيب دالتين بيديني identity function اللي هي الدالة المحايدة، واللي هو عندنا x لأن هنا بيساوي x هنا بيساوي x، فده يعني إن كل واحدة هي عكس للتانية. يبقى معنى كده إن الاختيار المناسب هيكون inverse function. السؤال اللي بعد كده بيقول لك إيه؟ بيقول لك عندك الدالة f في تزايد صارم strictly increasing، يعني كلما زادت قيمة x اللي هو الانبوت زادت قيمة ال fx اللي هو الاوتبوت بشكل مباشر ومستمر. إذا كان عندنا x1 أصغر من 2 يبقى الصورة fx1 لازم تكون أصغر من برضو fx2، يبقى الاختيار المناسب عندنا هيكون A. السؤال اللي بعد كده هو بيعبر عن السؤال اللي قبله. هو عايز، احنا عندنا رول بتقول ان القاعدة الدالة المتزايدة دايما دقتها لازم تكون اكبر من الزيرو. يعني ايه؟ يعني الاف شرطة للاكس لازم تكون اكبر من الزيرو. طيب خلينا نمشي مع الامثلة اللي هو مديها لنا. اول مثال اللي هو سالب اكس اس تكعيب، مشتقتها هتكون كام؟ سالب 3 اكس تربيع، دي دالة متناقصة. طيب اللي بعدها كوزين اكس، كوزين اكس دي دالة متزايدة ناقصة برضه. طيب اللي بعد كده اي اس اكس، مشتقتها ايه؟ بالظبط اي اس اكس.
واحنا عندنا رول بتقول لك ان اي اس اكس دايما موجبة لكل اكس تنتمي ل ار. يبقى ده هو الحل المناسب بتاعنا. السؤال اللي بعد كده بيقول لك الدالة الأحادية دي هي دالة تكون، هنشوف ايه اللي يناسبها من الاختيارات اللي تحت. احنا عندنا الدالة الأحادية دي الدالة اللي بتحافظ على اتجاه حركتها، إما بتكون دايما في حالة صعود أو في حالة نزول دائم حسب المجال المعطى. يبقى دايما هي الاختيار المناسب بتاعها يكون increasing or decreasing. السؤال اللي بعد كده بيقول لك ايه هو اللي بيوصف حالة الدالة fx بتساوي 1/x في الفترة من 0 وما لا نهاية. طيب هنجد أن بعد دراسة سلوك الدالة 1/x كلما كبرت الإكس صغرت قيمة الكسر اللي هو ال fx. يبقى الدالة دي في حالة إيه؟ بالظبط كده، يبقى الدالة دي في حالة تناقص مستمر. السؤال اللي بعد كده بيقول لك إيه؟ الدالة التي إما غير متزايدة أو غير متناقصة تسمى إيه؟ ده التعريف العام بتاع الدالة الأحادية. في السؤال اللي بعد كده هنلاحظ وجود علامة أكبر من أو يساوي. طيب لو كانت أكبر من بس هنقول إن الدالة دي متناقصة تماما. طيب بما أن القيم تتناقص أو تبقى ثابتة يبقى دي دالة إيه؟ بالظبط decreasing non increasing. طيب السؤال اللي بعد كده بيقول لك إيه الدالة دي fx بتساوي سالب x تكعيب هي مثال على دالة إيه؟ أول حاجة هنعمل اختبار التزايد والتناقص، والاختبار ده بيعتمد على المشتقة الأولى. فهنشتق الدالة اللي هو مديها لنا اللي هي سالب x تكعيب هتدينا سالب 3x تربيع. بما إن قيمة الإكس لما تربعها هتدي قيمة موجبة وبعدين هتضربها في سالب 3 يبقى النتيجة دايما سالب. الدالة اللي مشتقتها دايما سالبة دي دالة متناقصة، دي دالة متناقصة. السؤال اللي بعده بيقول لك إيه أي من الشروط التالية لازم نتحققها الدالة fx عشان تعتبر دالة زوجية. احنا لازم يتحقق عندنا شرط رياضي اللي هو f سالب x بتساوي fx. يبقى الاختيار التالي. السؤال اللي بعد كده بيقول لك إذا كانت الدالة فردية فإن الرسم البياني لها ناظر بالنسبة لأي مما يلي. الدالة الفردية ليها تماثل دوران على نقطة الأصل اللي هي ده أوريجين. السؤال اللي بعد كده بيقول لك حدد تماثل الدالة دي، يعني هو عايزها من الآخر هل هي فردية هل هي زوجية هل هي ليست وليست. طيب احنا عندنا بالنظر كده بنبص بنشوف هنلاقي إن الأسس عندنا أسس زوجية. احنا قلنا من قواعد حل بحث الدالة إن احنا بنشيل كل إكس ونحط مكانها سالب إكس. بما إن عندنا الأسس زوجية يبقى ملوش لازمة التعويض، يبقى هتبقى دالة زوجية على طول لأن كده كده الأس الزوجي بياكل الإشارة السالب. بعد كده بيقول لك صنف لي الدالة دي اف اكس بتساوي اكس تكعيب ناقص اكس. طيب احنا بالنظر كده الاكس تكعيب ده أس فردي وهنا أس فردي يبقى هي ليست زوجية. ممكن تبقى فردية ممكن تبقى ليست وليست، هي في الغالب هتكون فردية بس خلينا نبحث بالطريقة بتاعتها. الدالة الفردية اللي هي سالب اف اكس يبقى الدالة بتاعتنا هنحط لها سالب اللي هي بتساوي سالب اكس تكعيب ناقص. يبقى هتساوي سالب
إكس تكعيب ناقص سالب، ناخد السالب عامل مشترك تاني، هترجع لنا نفس شكل الدالة الأصلية، يبقى هتبقى سالب إكس تكعيب ناقص إكس. يبقى احنا كده عندنا الشكل طلع نفس الدالة الأصلية، بس متاخد عامل مشترك السالب بره، يبقى دي دالة فردية. بعد كده هنخش على السؤال اللي بعده، بيقول لك ايه؟ أي دالة مثلثية هي دال على دالة زوجية؟ دالة الكوزين هي الدالة الوحيدة بين الدوال المثلثية الأساسية اللي بتحقق الشرط ده، لأن عندنا قاعدة بتقول كوزين سالب إكس، الكوزين بتاكل الإشارة هتساوي كوزين إكس، يبقى الاختيار بي. بعد كده السؤال اللي بعده بيقول لك إيه؟ حدد التماثل بتاع اف إكس بتساوي المقياس بتاع إكس. عندنا رول بتقول لك إن مقياس هيساوي مقياس سالب إكس هيساوي موجب قياس إكس، فدي دالة زوجية. السؤال اللي بعده بيقول لك لو اف إكس هي دالة زوجية واف 2 بتساوي 5، ايه هي القيمة اللي لازم تساويها اف سالب؟ احنا عندنا قاعدة بتقول في الدالة الزوجية ان اف سالب تساوي اف. طيب بما ان عندي اف في 2 بتساوي 5، يبقى اف سالب 2 برضو لازم تساوي 5، يبقى الاختيار عندي ايه. السؤال اللي بعده بيقول لك تسمى الدالة اف اكس دالة فردية إذا كانت تحقق أيا من الشروط التالية لجميع قيم إكس في مجالها. طيب إحنا عندنا الدالة الفردية رياضيا بتقول إف سالب إكس بتساوي سالب إف إكس، يبقى عندنا الاختيار بي. السؤال اللي بعد كده بيقول لك الدالة اف إكس بتساوي ساين إكس تصنف كإيه؟ إحنا عندنا قاعدة بتقول إن ساين سالب إكس تساوي سالب ساين إكس، الساين بتطرد الإشارة بره، يبقى هي فردية. السؤال اللي بعده بيقول لك الدالة التان إكس بتصنف كإيه؟ إحنا عندنا التان سالب إكس بتساوي سالب تان، نفس الفكرة برضو بتاع الدالة اللي فاتت، هتبقى برضو فردية. نخش على السؤال اللي بعده بيقول لك أي من الدوال الآتية هو دالة متباينة أو 1 to 1. الدالة المتباينة دي هي الدالة التي لا تتكرر فيها قيم y لنفس قيمة x، بمعنى كل خط أفقي المنحنى في نقطة واحدة بس. طيب عندنا الاختيارات اللي هو مديها لنا اف اكس مقياس اكس واكس تربيع وساين اكس، دي كلها دوال غير متباينة. ليه؟ لأنها بتتكرر، يعني قيم سالبة وموجبة بتدي نفس الناتج. طيب عندنا الاختيار الأول اللي هو 2x زائد 3، دي دالة خطية بتتزايد باستمرار ما تكررش قيمتها، يبقى هي دي دالة المتباينة اللي هو عايزها. بعد كده السؤال اللي بعده بيقول لك الدالة بتاعتنا دي is surjective onto if and only if، بمعنى ايه؟ surjective أو onto دي معناها الدالة الشاملة، يعني إيه؟ إن كل عنصر
في المجال المقابل ليه أصل. فين بقى؟ في المجال، يعني كل عنصر في المجال المقابل ليه أصل في المجال، أي أن الرينج يساوي المجال المقابل بالظبط. يبقى the domain is equal to the range. كودومين ده اللي هو المجال المقابل. السؤال اللي بعد كده بيقول نعتبر ان اف زد تقول الى الزد معرفة ب اف ان بتساوي ان زائد 5. الدالة دي عبارة عن ايه؟ اول حاجة هنشوفها انجكتيف ولا لا. الدالة دي انجكتيف، انجكتيف. ليه؟ لان ان 1 زائد 5 بتساوي ان 2 زائد 5. إن 1 دائما تؤول إلى هي سيرجكتيف برضو. ليه؟ لأن أي عدد صحيح واي يمكن إيجاد إن ليه بحين إن بتساوي واي ناقص 5، وهو برضو عدد صحيح. طيب بما إنها متباينة وشاملة فهي بيجكتيف، اللي هو الاختيار الثاني انجكتيف and surjective اللي هي اسمها بيجكتيف. السؤال اللي بعد كده بيقول لك الدالة دي معرفة ب اف اكس بتساوي اكس 2. يبقى هي هتكون دالة ايه؟ هي هتكون دالة سيرجكتيف. طيب ليه؟ لأن المجال المقابل هو 0 وما لا نهاية، وده المجال للمدى بتاع دالة اكس تربيع اللي هي موجودة عندنا في راس السؤال. السؤال اللي بعد كده ده اللي احنا لسه قايلينه هنا، بيقول لك ايه التعريف اللي بيخلي الدالة بيجكشن. ده اللي هو قلناه من شوية ان هي تبقى both injective and surjective. السؤال اللي بعد كده بيقول لك the function defined by fx بتساوي x تكعيب. أول حاجة هنشوف هي injective. أيوه هي injective. طيب ليه؟ لأن كل x بتديني y متزايدة دائما. طيب هل هي سرجكتيف؟ أيوه سرجكتيف. طيب ليه؟ لأن المدى بتاع الدالة التكعيبية دايما بيكون الأعداد الحقيقية اللي هي طيب بما إنها حققت الشرطين فدي دالة إيه؟ بالظبط بيجكتيف. السؤال اللي بعد كده بيقول لك اف اكس بتساوي 3 اكس ناقص 1 على اكس زائد 2. عايز الانفيرس فانكشن الدالة العكسية. الحل ما شاء الله هنا مكفي وموفي حرفيا، هنقوله باختصار سريع. أول حاجة بنعملها إن إحنا بنعمل ريبليس للإف إكس مع الواي، وبعدين بنعمل تبديل أي إكس بنخليها واي، وأي واي بنخليها إكس زي ما هو موضح. هو شال الواي هنا حط إكس، وشال الإكس من هنا حط واي. بعد كده هنحل المعادلة بالنسبة لواي وهنبسطها. بعد ما نبسطها ونوصل للشكل النهائي ده هنحط مكان الواي هنحط مكانها اف اس سالب 1 اكس. شكرا كده المسألة اتحلت. يبقى الناتج بتاعنا هيكون 2 اكس زائد 1 على 3 ناقص كده بيقول لك اف اكس بتساوي 2 اكس زائد 3. عايز الدالة العكسية. هيبقى نفس الخطوات بتاع المسألة السابقة. هنشيل الاف اكس ونحط واي، وبعدين نعمل سواب بين كل واي وكل اكس. كل واي هنحط مكانها اكس، وكل اكس هنحط مكانها واي. وبعدين هنحل المسألة بدلالة الواي ونبسطها، وبعدين هنشيل الواي ونحط مكانها اف أس سالب 1 اكس، ونساويها بالنتيجة اللي احنا طلعناها بعد تبسيط المسألة. فهيطلع الناتج عندنا اكس ناقص 3 على 2. نشوف السؤال اللي بعده. What is the inverse of fx بتساوي x تكعيب؟
دي فيها فكرة صغيرة. هنعمل ايه بالظبط؟ هنشيل الاف اكس ونحط واي ونقول له بتساوي تكعيب. بعدين هنعمل ايه بالظبط؟ هنشيل كل واي ونحط مكانها اكس، وكل اكس هنحط مكانها واي. يبقى اكس هتساوي واي تكعيب. بعد كده الواي هتساوي جذر تكعيبي ل اكس، يبقى هتساوي أس تلت، اللي هو الاختيار رقم بي. اللي بعده بيقول لك ايه؟ الدومين بتاع fx is equal to the of الدالة العكسية. عندنا من خصائص الدالة العكسية إن نطاق اللي هو دومين الدالة الأصلية بيبقى الرينج بتاع الدالة العكسية. هو باين من اسمها، هي بتعكس. أنت جبت الدومين بتاع الدالة الأصلية، هيبقى الرينج بتاع الدالة العكسية. جبت الرينج بتاع الدالة الأصلية، هيبقى الدومين بتاع الدالة العكسية. يبقى في سؤالنا هنا هو جايب الدومين بتاع الدالة الأصلية، يبقى الرينج بتاع الدالة العكسية. ولو قال لك هنا الرينج، هيبقى هنا الدومين بتاع الدالة العكسية. السؤال اللي بعده بيقول لك عايز الدالة العكسية للمعادلة دي. هنمشي نفس الخطوات بتاعتنا سريعا عشان ما نقعدش نعيد ونكرر. يبقى x هتساوي y زائد 1 على y ناقص 2، هتديني x في y ناقص 2 هتساوي y زائد 1، هتديني في y ناقص 2 x هتساوي y زائد 1. بعد كده هعمل تبسيط، هيبقى x y ناقص y هتساوي 2 x زائد 1. بعد كده هتديني، هناخد واي عامل مشترك، هتديني اكس ناقص 1 هتساوي 2 اكس زائد 1، هتديني واي بتساوي 2 زائد 1 على اكس ناقص 1، اللي هو الاختيار رقم بي. هنشيل طبعا الواي وهنحط مكانها اف اس سالب 1 اكس. السؤال اللي بعد كده بيقول لك ايه الرينج بتاع الدالة ساين. دالة الساين دايما الرينج بتاعها بيكون سالب 1 وواحد، الفترة سالب 1 وواحد. بعدين على السؤال اللي بعده ده فيه تركاية حلوة. بيقول لك أوجد الرينج بتاع الدالة 3 كوزين إكس ناقص 2. إحنا عارفين إن كوزين إكس بتنتمي للفترة سالب 1 وواحد. نضرب المعادلة في 3، هيطلع لنا 3 كوزين تنتمي لنفس الفترة بس هتبقى من سالب 3. بعدين هنطرح 2، يبقى 3 كوزين إكس سالب 2 تنتمي للفترة سالب 3 سالب 2 و 3 سالب 2. يبقى هتديني الفترة كام؟ سالب 3 سالب 2 سالب 5 و3 ناقص 2 يبقى 1. يبقى الفترة من سالب 5 و1 لو عندي الاختيار رقم بي. السؤال اللي بعد كده بيقول لك ايه هو الدومين بتاع الدالة العكسية the inverse sine function هي ساين سالب 1 اكس. احنا قلنا الرينج، قلنا الدومين بتاع الدالة العكسية هو الرينج بتاع الدالة الأصلية. وبما إن ساين إكس الرينج بتاعها بيساوي الفترة سالب 1 وواحد، سالب 1 وواحد، فده يعني إن هو الدومين بتاع ساين أس سالب إكس. السؤال اللي بعد كده عايز الرينج بتاع الدالة دي. الرينج بتاعها بتاع ساين 2 إكس لوحدها بين سالب 1 وواحد. طيب في عندنا هنا 5 بره، هنضيف ال5 دي على الفترة بتاعتنا،
يبقى -1 زائد 5 و1 زائد 5، يبقى الفترة بتاعتنا 4 و6 اللي هو الاختيار A. بيقول لك الدومين بتاع اف اكس بتساوي كوزين أس -1 اكس ذا سيم از ذا دومين اوف. بالظبط هيبقى الساين، ودي قاعدة عندنا. دلوقتي هنخش على مسائل النهايات. مسائل النهايات عايزين نركز على حاجات معينة. أول حاجة إن إحنا بنعمل تعويض مباشر بالقيمة اللي راح لها الإكس. بمعنى أول ما نشوف مسألة نهاية ما نفكرش في أي قوانين قبل ما نعمل تعويض مباشر بالرقم اللي الإكس رايحة له. يعني مثلا إكس رايح تقول إلى 2 مثلا، وهكذا. طيب لو طلع لي رقم على صفر، يعني مثلا 5 على صفر، يبقى الإجابة بتاعتنا أوتوماتيك هتكون ما لا نهاية، وكده تبقى المسألة خلصت. طيب لو طلع لي رقم عادي زي 5 0 -3، يبقى كده المسألة برضو خلصت. المشكلة بتكون إمتى؟ لو طلع لي صفر على صفر بعد ما عوضت وطلع لي صفر على صفر، دي بتكون اسمها كمية غير معينة. يعني الدالة بتقول لك أنا موجودة بس شكلي وحش، حاول تبسطني الأول. فإحنا بنلجأ لثلاث حلول. أول حل لما النتيجة بتطلع لي صفر على صفر، التحليل اللي هو بنستخدمها إمتى؟ لما نلاقي مسألة فيها بسط ومقام من الدرجة الثانية، زي المسألة بتاعتنا دي مثلا من الدرجة الثانية. بنعمل إيه؟ طبعا ما يكونش فيها جذور. بنعمل إيه؟ بنحلل المسألة ونبسطها، وبعدين نطير الأقواس المتشابهة فوق وتحت، وبعدين نعوض بالرقم اللي الإكس راحه. طيب خلينا ناخد أول مسألة عندنا دي، اللي هي المسألة دي بتساوي، هنبسطها طبعا، هنبدأ نبسطها، هنبدأ نحول البسط والمقام لأقواس. عندما لم تقول الاتنين، يبقى 2 ناقص 1 زائد ناقص 2 على 5 زائد 3 وإكس ناقص 2. هنبسط تاني، هيبقى 2 إكس ناقص 1 على 5 إكس زائد 3. هنبدأ نعوض بالرقم اللي الإكس راح له اللي هو الاتنين. هيبقى هنا الاتنين في 2 ب4 ناقص 1 هتديني 3 على الاتنين في 5 ب10 زائد 3 يبقى 13. وكده المسألة بتاعتنا خلصت. بعدين هنخش على المثال اللي بعده. ده فك قوس تكعيبي اللي هو هيساوي لم برضو هتساوي إكس زائد 2 أس 3 على زائد 2، اللي هو لم عندما إكس تقول لسالب 2 يبقى إكس زائد 2 أس 2. هنعوض عن الإكس -2 يبقى -2 زائد 2 أس 2. هنا -2 زائد 2 هنا صفر. صفر أس 2 هيساوي صفر. الطريقة الثانية اللي بنستخدمها عشان نعالج النهايات، لو لمحت جذر البسط أو المقام، جذر تربيعي في البسط أو المقام في مسألة النهايات، كده احنا هنستخدم الطريقة الثانية اللي هي الضرب في المرافق. يعني ايه الضرب في المرافق؟ احنا قلنا أول ما بنلمح البسط في الجذر في البسط أو المقام بنضرب في المرافق. المرافق ده هو نفس القوس بتاع الجذر، نفس قوس الجذر، قوس الجذر كله على بعضه مش الجذر بس، نعكس الإشارة اللي في النص. يعني المسألة اللي هي الثالثة دي المرافق بتاعها هيكون إيه؟ بالظبط كده جذر إكس زائد 3، هو ده المرافق. طيب خلينا نحل المسألة سريعا. هنبدأ نبسطها، يعني مش عايز أتعمق في الخطوات أوي بجد عشان الوقت سرقنا جدا، بدل الفيديو ما يبقاش 50 ساعة حرفيا. يبقى جذر إكس ناقص 3 جذر إكس زائد 3 على جذر ناقص 3. هنبسطها، ده طبعا بالطير اللي ينفع يطير،
اللي هم دول هيطيروا مع بعض، يبقى جذر إكس ناقص 3 هنعوض عن الإكس ب9، يبقى جذر 9 زائد 3، جذر 9 ب3، 3 زائد 3 ب6. يبقى كده المسألة دي تمت. بعدين المسألة اللي بعدها دي مفيش جذر، عندنا أس تربيعي، الدنيا زي الفل تمام. هنستخدم اللي هي طريقة التحليل، وده عندنا مفكوك حاصل ضرب مربعين، اللي هو هتبسطها لما نيجي نبسطها هتبقى إكس ناقص 7 في إكس زائد 7 على إكس ناقص 7، هتدينا 7 زائد 7 بتساوي 14. بعد كده المسألة اللي بعدها رقم 5 بيقول لك جذر إكس زائد 2 ناقص 3 على إكس ناقص 7. المسألة بتاعتنا دي فيها إيه؟ بالظبط فيها جذر، يبقى هنعمل إيه؟ بالظبط هنضرب في المرافق. يبقى هيبقى والمرافق ده قلنا بنعمل إيه؟ القوس، القوس بتاع الجذر كله، بس بنغير الإشارة، بنغير الإشارة. يبقى المرافق بتاعنا هيبقى جذر زائد 2 زائد 3، ده المرافق بتاعنا يا جماعة. يبقى المسألة بتاعتنا هتبقى جذر إكس زائد 2 ناقص 3 في المرافق بتاعنا جذر إكس زائد 2 زائد 3 على ناقص 7 في المرافق، وإكس زائد 2 كله تحت الجذر زائد 3. هتدينا، هنبسط طبعا اللي هيطير مع بعضه هيطير والكلام ده، يبقى هتدينا إكس ناقص 7 على إكس ناقص 7 في إكس زائد 2 كله تحت الجذر زائد 3. نعوض عن الإكس لما تقول ل7، يبقى الناتج بتاعنا هيكون سدس. المسألة اللي بعد كده هنعوض ب، عندك هنا الكوزين. قلنا أول حاجة في خطوات الحل إن إحنا بنعوض بالخطوة بالرقم اللي تقول لي الإكس. يبقى نعوض هنا، عندك إكس كوزين 1 على إكس تربيع، لو عوضنا يبقى 0 كوزين 1 على 0 تربيع هتساوي 0 على طول. السؤال اللي بعد كده بيقول لك إكس على 2 ناقص ساين إكس عندما إكس تؤول إلى موجب ما لا نهاية. حل النهاية دي بيكون موجب ما لا نهاية على طول، كل أوتوماتيك كده. طيب نخش على اللي بعدها، ساين إكس على إكس، ساين على إكس عندما الإكس تؤول إلى ما لا نهاية. خلينا نفهم منطق الحل. أول حاجة إحنا مش هنقدر نستخدم قانون المعاملات، ده قانون إحنا بنستخدمه في النهايات المثلثية لو إكس تؤول للصفر. المهم لو تعرضنا له هنشرحه دلوقتي. المهم، فاحنا هنفكر ايه اكبر قيمه للساين اكس، اكبر قيمه للساين اكس هتبقى ايه؟ 1، لان احنا واخدينها ان هي محصوره بين 1 واصغر قيمه -1، يبقى اكبر قيمه 1 واصغر قيمه -1. يبقى البسط محصور بين 1 و-1. طيب لو قسمت عدد صغير بين -1 و1 على عدد ضخم، يعني اللي هو ما لا نهايه، لو انا عوضت الساين، لو انا عوضت عن الاكس عفوا بما لا نهايه زي ما هو مديها لي، والساين دي عوضت بيها بين اي رقم بين -1 و1، يبقى احنا هيطلع لي رقم مش مفهوم. الرقم اللي هيطلع لي مفهوم هيبقى عدد ضخم جدا، وبما ان معناه ان هو صفر بالظبط. يعني كانك بقول لك اقسم لي برتقانايه على عدد ما لا نهائي من البني ادمين، يبقى كل واحد مش هياخد اي حاجه، اللي هو بالظبط صفر.